حباتي، شلونكم؟ طبعا اليوم احنا جينا يم خالتي وهي جابتنا بالسيارة هسه بالليل، وجينا على ال yurt، هو المول، بس الله حبيبي. هسه راح نطب بيه انا ويوسف وخالتي وانا. شلونكم؟ وانت شلونكم؟ انا زينة، انت شلونكم؟ هواية، اخباركم؟ والله الحمد لله. هسه راح نطب. شوفوا، هسه طبينا على المول وما ادري وين راح نروح. ماما وخالتي جابونا. Biz de Yusuf'la hiçbir şey bilmiyoruz. Evet. Yani لقيت. Oha, çok güzel. انا ليش قد حلوات؟ Oha Yusuf, çok güzel. Hel. Bu ne lan? Yengeç. Vallahi. Allah. Ya bu şey değil mi? 1 dolar. Ne? انا ويوسف هسه بالمول راح نصعد على اخر طابق، وماما وخالة مو يمنا، ما ادري شو راح اخابرهم، ما عندي خط، الله يستر. Gel. طبعا انا يوسف حب الذني işte. طب نطب نباوع على الاشياء ذني، لان انا انسان كلش احب هاي الاشياء، بس işte. سواء احنا طبينا وما قدرنا نطلع، ووراها طلعنا هسه. Gel ya gel. وراح نروح هسه للميجروس، راح نباوع، احنا نحب نباوع. سوشي. يوسف يريد يجرب سوشي، بس ما اعتقد راح ياكل لان هو بعد الدجاج ما دا ياكل. Değil mi Yusuf? Evet. Evet. Balık da yiyor. لقينا سوشي ويوسف حيل فرح. Kanka, bunun içinde çok garip şeyler var ya. Kanka! Bak, لقينا sushi. Bunun içinde pilav var. Bunun içinde pilav var. Pilav. İçinde ama yosun falan var. Burada öyle bir şey. Bak, لقينا شو اسمه سوشي. Hadi gel bakalım. ولقينا هذا اللي بس بكوريا، بس طلع مو بس بكوريا. Kanka, çok çok iyi lan bu. Keşke alabilsek. Donut buldum. Ama bir dahakine sen geldiğin Kanka, zaman ben geldiğim zaman hemen sushi almaya gidelim. Ve şunu يوسف يقول مرت الاخ لما تجين راح ناكل هذا وهذا، بس انا ما اعتقد راح اجربه لان بيهن شو اسمه ني سمك ني، فما اعتقد راح اكله. Ama ben belki yiyebilirim. بس يوسف يقول يمكن انا اكله. بس راح نطلع. Yeter, bu ne lan, bu ne lan، her şeye baktık. تدرون هذا المحل كبره ارضه كليته، شفنا كل حاجات. طبعا هناك هم اكو، يعني لا تشوفون هذا المكان. بس راح نطلع من هنا، راح نحاول نلقى ماما. وش مربس. هسه راح نحاول نلقى ماما. يلا go. هسه لقينا ماما، بس هم ما شافونا، بس احنا راح نروح يمهم. Anlamazlar kanka. بس راح نطب يا ماما. قاعد نباوع هسه dondurma. احنا اذا اخذ من هاي، هم قاعد ياخذون من هاي، ليش يعني ليش؟ Sesi geliyor mu Avukattan, Migros'tan? الله. طبعا احنا لعبنا ورا ما كنا الموطة، بس احنا بالسيارة. شوي يوسف راجعين للبيت خالتي. احنا رجعنا البارحة بالليل، بس نسيت اصور لكم الفيديو، وهسه نمنا وقعدنا وتريقنا، وورا فد ساعة رحنا لل A101 واشترينا حلويات. بس يوسف ثواني جرب هاي. Sürpriz kutu. Aynen. اخذنا اثقل وحدة بيهن، اكيد ما راح يطلع شي حلو، بس Ben çekmem. çekeyim hadi. Deneyiciler. Hadi. Evet, iki tane. Yallah. Birini ben açayım mı? Bir dakika. Hangisi daha ağırsa sen onu al. Çünkü senin. İkisi aynı. Ver, ben anlarım. Tamam. Mesela şu var افتحها. İlk önce ben açıyorum. Aç. Kesin bok gibi bir şey çıkacak. Onu biliyoruz da yine de aç işte. Bu ne? Bu ne? Bu ne oğlum? İnek çıktı. Var اشترى عليه. Bir de اشتروا هاي. Vitamin, vitamin almışsın lan. وانا هاي الحلويات هنا işte. هاي مال يوسف. يوسف ما ادري ليش يحب هاي الاشياء، حتى انا احبهم بس مو حب. Evet. Böyle bir şey şimdi çıktı. Beni çek. Dur bakayım. Ne çıktı? Bu ne lan? Ördek. Başka ne çıktı içinden? Sadece ördek mi? Sakız. Bir de sakız. Bana da sakız çıktı. Ah. هسه احنا راح ناكل ونلعب Brawl Stars وبالغداء ارجع لكم. حبيباتي، طبعا احنا نمنا وقعدنا وتيزة هنا سوت لنا ريوق مثل ما تشوفون، وهسه راح نتريق. وهنا الحبايب الحلوين بلشوا سووا مسابقة ليفلسون. هاي فاصوليا، فاصوليا البيضة باعوا لها، بس هاي تازة. يوسف وليا ونيازي بيك كلهم. Evet. آه. Evet. تعال تعال، fasulye temizledik gel. تعال يا هبه، يقول لك ويانا سوي فاصوليا. كلمة. Bir torba daha var، onu da getireyim. هلا اجيب شو اسمه. ايه. Biz kazanıyoruz. شوفوا، ما شاء الله، صلى على رسول الله. حبايبي، هاي تازه وحتى ما شاء الله بسرعه تستوي. الله hemen de تفتحها. هسه حبيباتي، طبعا احنا تريقنا وخلصنا وطلعنا برا انا ويوسف، بس رجعنا بسرعة لان ما صرنا وهسنا نلعب الصراحة. وهسه ماما وخالتي قاعد يسوون غدا وانا ويوسف قاعدين اشتا. حبيباتي، طبعا مثل ما ماما وعدتنا طلعنا قاعد نلعب انا ويوسف، بس كنا قاعد نركض، ما كنا يصير تام وشوية نوم، يمكن راح نرجع للبيت. بس احنا راجعين للبيت وماما وخالتي بعدهم هناك، واحنا راح نرجع البيت لان حيل ضجنا، ما قاعد نسوي اي شيء هناك، بس قاعد نلعب وتعبنا، ويوسف تيجي. راجعين احنا للبيت. Merhaba. Merhaba ya. Merhaba Çınar. Sen bu taraf, ondan sonra çıktın. Ne? Ondan sonra bu taraf çıktın sen. Evet.